عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. عيد سعيد عليكم يا رب وعلى الجميع يا رب. النهاردة عاملة معاكم بقى كحك العيد بقى الدايب كده بطريقة، بص يعني ما شاء الله. بص الكحك ايه مش مستحمل، يعني هو لسه والله خارج من الفرن يا دوب بس برد كده، ورحت حاطه له سكر و... وعلى طول يعني ما عادش ولا بات ولا اي حاجة. لسه خارج، بص ما شاء الله ناعم جدا. خش على المقادير كده ان شاء الله. نبدأ اول حاجة معانا الملبن. الملبن بقى كده لازم ايه تجيبيه من العطار كده، او من بتاع مستلزمات الحلواني، يكون ايه فاتح كده، وتقول له بتاع الحشو، عشان ما تجيبيش اللي هو التاني الغامق وما يستحملش معاكي وينشف. انا جايبه ده ربع كيلو ملبن. حطيت عليه معلقه سمنه بلدي ورشه ريحه الكحك، ومعلقه سمسم، واعجنهم كده حلو كده عشان يبقى ايه طري معاكي، زي ما يدخل زي ما يخرج من الفرن. يعني يدخل معاكي كده طري ويطلع طري، ما ينشفش معاكي. بعجنهم كده حلو مع معلقة السمنة. نبدأ كده بيهم الأول عشان على بال ما نجهز العجينة بتاعتنا يبقى هو ايه متكور وجاهز، ما تتعبيش. أهم من الشغل ظبط الشغل، يعني لما تبدأي كده مرتبة حالك الحاجة متاخدش معاكي وقت. عجنتها كده حلو كده مع بعضها، وبعد كده أبدأ ايه أكورها. كوريها بقى على قد الكحكاية اللي انتي عايزاها. هتعملي الكحكة كبيرة، هتعملي بقى الكرة كبيرة. عايزه تحشي عجوه بنفس الطريقه برضو، يعني برضو بتجيب العجوه، بس تجيب العجوه برضو تكون طريه. تحطي لها برضو معلقه سمنه ورشه قرفه، وبرضو معلقه سمنه كده، وتعجنها في قلب بعضها وتكوريها زي كده بالظبط. خلصت كده كورت الملبن بتاعي، احطه بقى في التلاجة ايه على بال ما نجهز حل. هنا معايا نص كوبايه ميه دافيه، هحط عليها معلقه صغيره خميره، ومعلقتين سكر. معلقتين سكر عادي خشن بتاعنا ده. بنقلبهم في قلب بعض كده عشان ايه نركنهم برضو على بال ما نجهز الايه الدقيق بتاعنا والحاجه والمقادير بتاعتنا. معايا هنا كيلو دقيق، جايباه والله من العطار، يعني جايباه كده. قلت له ايه عايزه دقيق كحك وبسكوت، اداهولي وطلعت بصراحه نتيجته جميله. يعني عادي هاتي منه، يعني بس تقولي له عايزه دقيق كحك وبسكوت. دقيق الفاخر. حطيت له هنا معلقتين لبن بودره بيدي طعم حلو، معلقتين سمسم محمص، رشه ملح ومعلقه صغيره برضو بيكنج باودر. بس كده. ومعلقه طبعا ريحه الكحك. معايا هنا 600 جرام سمنه. سمنه روابي عادي بصراحه، يعني انت امكانياتك تعمليه بسمنه بلدي او كده. السمنه اللي انت عايزاها حابه تستعمليها استعمليها. دول 600 جرام، يعني 3 مجات بالمج بتاعنا اللي احنا بنشرب بيه الشاي العادي، اهو زي ما انتم شايفينه كده. والله بالسمنة الرابي طلع جميل والله، يعني هي سمنة نباتي والله، وطلع حلو وتحفة وريحته حلوة وطعمه حلو وكل حاجة. كل واحد يا جماعة حسب إمكانياته. إمكانياتك سمنة بلدي حط سمنة بلدي، إمكانياتك تخلطي مثلا جزء مثلا من الثلاث كوبايات دول، جزء نباتي وجزء بلدي، ما فيهاش مشكلة خالص. كل واحد وحسب ظروفه وحسب الإمكانيات، ويعني احنا نمشي حالنا يا جماعة، يعني ايه ظروف تعبانة على الناس كلها، فنمشي حالنا. كل سنة وانتم طيبين يا رب. هنقلب بقى. انا السمنه دي بصراحه مش ما قدحتهاش ولا اي حاجه، انا بس إيه دفتها على النار كده عشان تبقى سايحه واعرف ابس بيها الكحك حلو. كده بس ايه قلبتها شويه كده بالمعلقه بس لانها كانت دافيه شويه. ابدا بس ايه اخلط بقى اللي ايه. انا ما بنعجنش يا جماعه الكحك ولا البسكوت ولا الغريبه ولا البيتيفور والحاجات دي. احنا بس بقلب بس السمنه مع الدقيق وبقيه المقادير. اهم حاجه نغلف ايه السمنه حلو مع الدقيق. المقادير دي يا جماعة طالعة بصراحة، يعني ايه بالظبط المقادير طالعة مظبوطة جدا، يعني ايه. ان شاء الله تجربوها وتطلع معاكم مظبوطة. هتطلع معاك الكحكاية ناعمة جدا اهي. نبدأ بقى نبس ايه، اهم حاجة البس. بستها حلو قوي كده حوالي 10 12 دقيقة. بدل الخميرة بتاعتنا اشتغلت بقى ايه. نبدأ ايه نعجن ايه. مش هنعجن برضو، انا بقول نعجن لا مش هنعجن يعني. هنخلط بقى الخميرة والسوائل بتاعتنا مع العجينة بتاعتنا. بالراحة كده بس ندخل بس ايه الخميرة بس كده في العجينة بتاعتنا كده بالراحة. احنا بنبس كده مش بنعجن، بالراحة خالص.
عشان بس ايه ما تشدش معاكي العجينة وكل المقادير تروح بقى ايه كده ببلاش، كده تبص لها ايه نشفت معاكي الكحكاية. فهي تبسيها كده بالراحة، تدخلي فيها السوائل، سواء تحطي لبن، انا هحط مية بصراحة عشان انا كده كده حطيت لبن بودرة في مع الدقيق. انت عايزة تعجني بلبن اعجني بلبن، نص لبن او نص مية يعني عادي مفيش مشكلة. ايه نص كده، نص كوباية حطيناها مع الخميرة، ونص كوباية ايه هنستعملها ايه بالراحة كده، يعني هو ايه هي خد حوالي ايه كوباية وربع الكيلو. اهو بعد خلصت كده، خدت الكوباية وربع كده، بشوفها كده على ايديكي وتضغطي عليها، لو شققت اديها مثلا معلقة مية تاني كده وعجنيها. طلعت مظبوطة خلاص تمام، انا كده ايه طلعت مظبوطة. غطيها كده بكيس تلاجة على بال ايه ما نجيب الصينية بتاعتنا ونجيب الحاجات اللي احنا هنستعملها نعمل بيها النقشات. ده معايا القوالب اللي هي البلاستيك العادية بتاعتنا دي، ومعايا اللي هو البصامة والمنقاش. هعمل ايه كل صينية بشكل يعني. برضو وانت بتعملي كده بتعمليها بايديكي كده بحيث ان هي ايه تطرى معاكي يعني وتبقى مظبوطة. هنبدأ بقى ايه ناخد كل كورة كده نحطها في قلب الكحكاية، واهم حاجة تقفلي عليها كويس عشان بس ايه ما تسحش معاكي وتبص لها ايه بوظت لك الصينية وحرقت الكحكاية. تاخديها بالراحة كده وتقفليها بالراحة، ولازم يعني قطعة الملبن تبقى مناسبة مع الكحكاية بس عشان ما تخرجش من الكحكاية وتبوظ لك الدنيا. بس كده خدتها، ده عملتها كده بالبصامة دي، شكلها حلو جدا. وخلي الخميرة والبيكنج باودر يعني ايه معلقة ايه مش مليانة كده، يعني معلقة صغيرة مش مليانة، معلقة صغيرة مش مليانة خميرة، معلقة صغيرة مش مليانة بيكنج باودر، عشان ان يحتفظ بالنقشات. تبص تلاقي النقشة اللي بتعملها بتبقى ايه تفضل ثابتة معاكي، يعني بعد ما يخرج من الفرن تلاقي نفس زي ما انت دخلتيه بيبقى شكله حلو. ان كل ما تكتري الخميرة، سواء الخميرة الفورية او البيكنج باودر، بتبص لها ايه بوظت يعني بوظت الشكل. فلا قللي، كل ما تقللي كل ما تبقى الشكل ثابت بتاع الكحكاية. تطلع معاكي كده بالطريقة دي، يطلع معاكي الملبن طري وحلو زي ما هو، ما بينشفش معاكي في الفرن ولا اي حاجة. ما تنسوناش في اللايك يا جماعة. كل سنة وانتم طيبين وبصحة يا رب. ان شاء الله كده اللي لو جربتوا المقادير دي هتلاقيها ان شاء الله مظبوطة معاكم جدا. نقفل حلو قوي كده على اهم حاجة تقفلي حلو قوي على الحشو. وكمان تخبزي في صواني ألمونيا، بصراحة بتبقى احلى حاجة في الخبز، بتطلع معاكي مظبوطة. كده خلصت انا الصينية اللي هي بقى الاولانية اللي عملتها بالطابع، هركنها على جنب. وفي الصينية ديت بقى عمر ابني كان شغال عمال بيعمل بقى اللي هو الايه القالب البلاستيك، نكملها كده برضو، نكمل الصينية كل شكل. يعني يستحسن تخلي كل صينية شكل عشان بحيث تاخد نفس السوا، ما تلاقيش بقى عاملة شكل ياخد سوا والتاني لسه مستواش وكده. فكل صينية تعمليها ايه بشكل معين. عمر بقى بيكمل صينيته دي اللي هي بالقالب البلاستيك، وانا بعمل الصينية دي بالمنقاش. وبصراحة احلى حاجة المنقاش والله، يعني بصي بيطلع الشكل بتاعه حلو جدا، بيشيل سكر بقى كده بقى حلو، وشكله كمان حلو قوي. بس عايز بقى تكون ايه عاملة زي كمية صغيرة زي ما احنا عاملين كده، انما لو تعملي مثلا كميات كبيرة 5 كيلو ولا 4 كيلو او كده، يعني اكتر من كيلو، يعني الطابع واللي هو القالب البلاستيك هيسعفك بيبقى سريع. ممكن بقى تعملي حاجة ايه يعني صينية كده صغيرة كده إيه يعني كده على نفسك. بعد كده خلصت كده دول اللي هو بقى كل شكل بقى في صينية كده، وحطيتهم على الفرن على درجة حرارة 180. خدوا نص ساعة بالظبط بصراحة. طلعت كده سبتهم يتهووا وحطيتهم بقى في الصينية،
بص ما شاء الله بص ما شاء الله، بص عامل ازاي طريقة الخبز جميلة، حلو جدا، وما احتجتش ولا عليه شوايه ولا اي حاجه، هو استوى وحلو زي الفل. يا رب تعجبكم الوصفه كده، ما تنسونيش في اللايك يا جماعه، اللي ما حطش لايك يحط لي لايك. حلو قوي قوي يعني، بص حتى وده ما خرجش منه ده اللي هو حطاله الملبن. ما شاء الله ما خرجش منه الحشو ولا اي حاجه، زي الفل لان متقفل كويس. وبص ما شاء الله الكميه دي، انا وزنتها بصراحه يعني الكيلو عمل 2 كيلو يعني 100 جرام. بصراحة يعني، او يعتبر عمل يعني الاتنين كيلو، يعني الكيلو دي معاكي هيعملك 2 كيلو كحك. يعني موفر جدا بصراحة ونضيف، انت عاملاه في البيت بايديكي وكده. انت لو هتركنيه شوية يعني محدش هياكل منه، ما تحطيش عليه سكر بودرة ولا حاجة. انما احنا بقى هندي ايه، الاولاد هتاكل وهندي جيراننا كده وحبايبنا كده يعني، نود بعض كده كل سنة والناس كلها طيبة يا رب وانتوا طيبين. عمر بقى بيرش عليه السكر كده. اه برافو يا عمر، شاطر والله. قال لي انا بقى هرش السكر عليه، هو مساعدني بصراحة من اول الوصفة. ايوه كده، بص السكر بقى اللي هو ايه الخشن بيعمله حلو قوي قوي. جربوه وكل سنة وانتوا طيبين وبصحة، وربنا يعود عليكم بخير يا رب. جربوها مش هتندموا والله. وما تنسونيش بقى في اللايك، واللي مش مشترك عندي في القناة يا ريت يشترك. بصوا ما شاء الله اهو، كحكايه بص دايبه، والله دايبه يعني. بص اهي، بص ما شاء الله، يعني بتدوب في ايديك ايه كده دوب، احلى من بره والله مليون مره وانضف. وهو بره والله ما بيعملوه بسمنه بلدي يا جماعه، والله بيعملوه يعني ب يعني بسمنه عاديه نباتي، وبيطلع زي الفل ما شاء الله، جميل وتحفه. يا رب يعجبكم، كل سنه وانتم